ما فهمش فصل 6 في الدستور، فصل 6 ما فهمش، حطها في قانون اساسي، فصل 6 حطها في قانون اساسي، دساتير العالم الكل ما فيهاش فصل 6. اللي عجبه ولا ما عجبهاش السياسي هذه النقطة هنا، ما فهمش فصل 6 ما فهمش، اقتلوني ونحطوه ولا انا نعداها كان عجزتي والله لا الذي لا اله الا هو، اذا تعداها كان الميت بلاش غلب هنا حتى واحد ما يتكلم. ما فهمش فصل 6 في الدستور، ما فهمش، ما عجبوش يا ما فهمش فصل 6، لا ما فهمش. يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي، أين حماة الديار؟ أين حماة الدين؟ أين حماة الدار؟ يا خير الله اركبي، والله على جثتي، والله على جثتي، اربط في جيبي اللي حب يحكيه مثل هنا. ما فهمش فصل 6، فصل 6 ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش، ما فهمش فصل 6 الا هو ميت، الا هو ميت، والله حسني من القبر. ما فهمش فصل 6، ما فهمش، مش ربك قرر واحنا ننفذه هنا. ما فهمش، ما فهمش، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما فهمش فصل 6، ما فهمش. نرفع يحدث فتح، تحب تصوت على حاجة تفضل، تحب تصوت على حاجة تفضل. يهديك ربي يا حاج، يهديك ربي يا حاج. ما فهمش فصل 6، ما فهمش، ما فهمش فصل 6، ما فهمش 6، ما فهمش. حطها في القانون الاساسي، حطها في القانون الاساسي. امين احكم. تعالى بني يا شباب، تعالى بني، هذا نذكر نروح مجلس هنا. ما فهمش فصل 6، واللي عجباش هيستحي. الدستور الكل اللي واقف وحق ليه؟ تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، يقولوا باش الدراسة الدنيا دي ياخذوا بعضها. ايوه تعالوا عليه. ما فهمش، ما فهمش. رجاء يا سيد المقرر، رجاء، والله الدنيا مرة انا ميت. سي القصاص، ما فهم السيد الرئيس. انتقاد وتشوش على الجلسة العامة وتشوش على الزملاء نتاعك الكل، باش نطلب منك اما باش تشد مكانك، ما كانش باش تغادر الجلسة. ما غادرهاش، تعال خرجني، تعال خرجني، تعال خرجني. انا نجيك نخرجك. يعني الشعب حطني فيه مش انت. يا اخي ايش بيك يا ودي، فين تحساب روحك؟ حساب روحي في دار الشعب، انا نايب دار الشعب. انا نايب الشعب. هكا شعب كلفك باش تهرج على الزملاء نتاعك الكل. اي نعم، اي نعم. انا نطلب من الزميل باش يشد مكانه. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. ماني شاد بلاصتي. ماك شاد بلاصتك. اي نعم. للمرة الثانية والثالثة. والله لك انا ننبه عليك. اشكب عليك. هاو نقول لك. الا في حالة واحدة يعرض على التصويت، الغاها من عدمها. والله هذا الكل فيلم. هذا الكل فيلم. فيلم، اي فيلم. فيلم. هذه تمثل حر. لا وخاصة قدام الكاميرا هي يكفي. هذه كده سكرها الكاميرا، سكرها، سكرها الكاميرا يا ودي. اي. سكرها فيلم، فيلم. حرب لي ديني تقول فيلم. مع الكراسي، نعلة الله على كراسي. يلغوه على تصويت الناس، يلغوه من الدستور، يلغوه حكم القانون الاساسي. مش انا جايين من برا هي القانون الاساسي الريالي. سامحني يا سيدي ربي تعال ننزل. ما فهمش. اي يعرضوه على تصويت الغاء. وانا همشي. الغاء. لا مش نلغوا. خلينا 4. لا لا سيد الرئيس على فكرة انا مش كلامي، هذا كلام مفتي الجمهورية وكلام هيئة المسلمين الاعلى اللي ما نفقهش في الدين حتى شيء. يمكن اني اعصى واحد في المجلس وما زايد حتى على واحد وما تاجرش بالدين، والانتخابات الجاية مش مترشح وما يعني لي حتى شيء. كمان اذا نجيه المجلس هذا المرة فاتت الجاية قول لي رحمك شعبي، لكن امور هذا الدستور دستور ذرية لي وذرية التوانسة الكل. الدستور هذا قالوا لي الناس انا ما نفقه شيء سيد رئيس الدين راهو، والله حتى القران نقرا فيها مكسر ما نعرفش.